عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في الفيديو جديد اللي غنشوف فيه ليكواسيون ديفيرونسيال لينيير دي بروميير اوردر. شنو هي ليكواسيون ديفيرونسيال لينيير دو بروميير اوردر؟ سي ce sont des équations de la forme كيتكتبوا على الشكل ديال a de x y prime plus b de x y كتساوي لنا c de x où a b et c sont des fonctions données de la variable x. L'équation différentielle IDH homogène si c de x égale 0 et l'équation différentielle IDH complète si c de x différent de 0. يعني عندنا deux cas homogènes ou complètes. Maintenant غنشوفوا le principe de superposition. Théorème fondamental. La solution générale YX, l'équation complète E, et de la forme. يعني هذاك solution générale غيكون هو solution ديال l'équation homogène plus solution particulier اللي هو Y P de X. La détermination de la solution générale de l'équation linéaire homogène. كنشدو هذيك السي كنبوزيوها 0 وكنخدموها عادي كنديرو séparation de variable اللي عندنا وكنحسبو y0 x. هنايا باش غنحددو هذاك السوليسيون بارتيكولير دو او خاصنا نديرو واحد الميثود اللي كتسمى ميثود دو لا فارياسيون دو لا كونستانت. Dans la cas où l'on ne connaît pas de solution particulière de l'équation différentielle linéaire E. يعني في الحاله اللي ما نقدروش نحددوها من خلال الملاحظه، حيت نقدروا فاني هذاك ليكواسيون هذاك السوليسيون بارتيكولير غير من ملاحظه ديال ليكواسيون اللي عندنا نقدروا نعرفوا هذاك السوليسيون ونخدموا به عادي. مي الا لقينا صعوبه في اننا نحددوا هاد السوليسيون بارتيكولير كنديروا هاد الميثود اللي هي الفارياسيون دو لا كونستانت. On utilise la méthode dite de variation de la constante ou méthode de Lagrange. Soit y0 de x غتساوي لنا lambda y1 de x. La solution générale de l'équation homogène au 0. يعني حنا حسبنا l'équation homogène au 0 لقينا هذا هو solution ديالها. On cherche des solutions particulières dans la forme. يعني y p de x غتساوي lambda de x y1 de x. يعني هذيك lambda de x non est une constante. يعني ما غتبقاش لينا واحد constante غتولي واحد fonction dérivable. Écriture dans laquelle lambda de x représente une fonction dérivable de x et non une constante. هنا غنشوف واحد l'exemple غتفهموا فيه هاد الفارياسيون دو كونستانت مع solution ديال ليكواسيون اللي عندنا. هنا عندنا واحد ليكواسيون تشوفوها هي x y prime plus y كتساوي لنا كوسينوس د x. ليطاب الاولى قلنا كاين دو زيتاب. ليطاب الاولى كنحدو سوليسيون ديال ليكواسيون هوموجين. ليطاب الثانيه كنحدو سوليسيون بارتيكولير. بالنسبه للسوليسيون بارتيكولير قلنا من خلال الملاحظه نقدروا نحدوها. الا ما تمكناش من خلال الملاحظه كنديروا لا ميثود فارياسيون دو كونستانت. هنايا عندنا x y prime plus y غتساوي 0. غنبوزيو هذيك سي دي x اللي هي كوسينوس x غنبوزيها هي 0. دونك غنديروا x y prime هي ديد y على ديد x وغنحولوا موا y الطرف الاخر غتعطينا موا y. غنديروا اون سيبار لي فاريابل. غنديروا لي y في طرف ولي z في طرف اخر غتعطينا ديد y على ديد x على y غتساوي لنا موان ديد x على x. غتعطينا هذه هي y0 د x غتساوي لامدا على x افيك لامدا ابارتيان r. هذه قلنا هنايا عندنا ديد e عندنا ديد e على u كتساوي لنا كتساوي الفا فوا ديد في على في. هي اللي مكتوبه على هذا الشكل. قلنا هذه شنو كتساوي؟ قلنا كتساوي لنا u د x في هذه الحاله كتساوي لنا لامدا فوا في البويسونس الفا. هنا في الحاله ديالنا عندنا y د x كتمثل u غتساوي لنا لامدا فوا في هي x كنديرو هنا الفالور ابسولي x البويسونس موان 1 اللي هي هنايا كتمثل الفا. دونك الا درناها غتعطينا y0 د x اللي هو الحل ديال ليكواسيون هوموجين هي لامدا على x افيك لامدا ابارتيان r. قلنا ليطاب الثانيه كنقلبوا على سوليسيون بارتيكولير اللي لما كانش باين كنديروا فارياسيون دو لا كونستانت. هنا ما تمكناش اننا من خلال الملاحظه نلقاوه. غنديروا فارياسيون دو لا كونستانت اون بوز y بي دي x غتساوي لنا لامدا
دو اكس، يعني هذيك لامدا ما غتبقاش لينا واحد كونستانت، غتولي واحد فونكسيون ديريفابل. غنديرو عندنا y بي دو اكس غتساوي لامدا دو اكس سور اكس، غنديرو الديريفي ديالها هي y بريم ديال بي دو اكس غتساوي لينا لامدا بريم دو اكس فوا اكس موان لامدا دو اكس سور اكس كاري. on introduit dans E، يعني هذا واحد السوليسيون، يعني غادي يكون قابل لينا في E. غندخلو E اللي عندنا هي هذه، عندنا E هي x y بريم بلس y كتساوي كوسينوس x y بريم غنعوضوها y بي، يعني هذاك السوليسيون بارتيكولي بريم بلس سوليسيون بارتيكولي بلس y بريم. هنا الا عوضنا غتعطينا x عامل y de x fois x moins غتعطينا lambda prime de x fois x moins lambda de x sur x carré plus lambda de x sur x كتساوي لينا cosinus x. هنايا غتبقى لينا lambda prime de x moins lambda de x sur x plus lambda de x sur x غنختزلهم غتبقى لينا lambda prime de x كتساوي cosinus x. هنا عندنا lambda prime يعني خاصنا نديرو البريميتيف ديالها باش نحصلو على lambda بريميتيف. هنا عندنا lambda prime de x غتساوي cosinus x غنديرو اون بريميتيف غتعطينا لامدا دي اكس غتساوي لينا سينوس ديال اكس. دونك كنرجعوا للسوليسيون بارتيكولي ديالنا y بي دي اكس غتساوي لينا لامدا دي اكس سور اكس، غنعوضوا لامدا دي اكس بالقيمه ديالها اللي هي سينوس اكس على اكس، وحنا حصلنا على السوليسيون بارتيكولي. قلنا سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون كومبليت هو سوليسيون ديال ليكواسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولي. سوليسيون ديال ليكواسيون homogène هو y sur x، والسوليسيون ديال البارتيكولي هو سينوس x على x، غنديرو لا سوم ديالهم غتعطينا y د x غتساوي لامدا بلس سينوس x على x افيك لامدا ابارتيان r. هذا كل ما كيخص هاد ليكواسيون لينيير. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو. لما فهمتوا شي حاجه في هذا الفيديو ولا في دي فيديو اخرين خليو تعليق، وبالتوفيق للجميع.